صناديج الزلم ومقفله بكيلون. اي والله. تيس من فتحها وتزع وتتعب، واكو بس ما تهزش بالعتج يطيك، بس شاف الظهر من صيده مسر الطب. الله الله. اكو بس ما تهزه ايش بالعتج يطيك، بس شاف الظهر من صيده مسرطب. وكل الزام تالي يصير بالكلفات. مو كل التاخر ينحسب سرب، ولا كل اللي يضارب ينحسب تفاق، ولا كل اللي ينيشن يقرص العقرب. الله الله. ولا كل اللي يضارب ينحسب تفاق. جميل. ولا كل اللي ينيشن يقرص العقرب. والهيبة ورزن مو بالشكل والطول. ها بالله. ذاك البعيد يقول له طولش ما طلت ما توصل المطلب. الله. الهيبة ورزن مو بالشكل والطول، طولش ما طلت ما توصل المطلب. اصل وهب جحرا مبين وينهاب بالضبط، ذاك هو ايش ما تطاول ضب. اصل وهب جحره مبين وينهاب بالضبط، ذاك هو ايش ما تطاول ضب. ومو كل التعقل ينحسب رجال. ها بين على الكمش لو يلبس مقصب. الله. ولا كل التدرب واطنت للخيل. ها. راعيها التجف من ساعته مدرب. اكو عريانه جاها وركب شي خيال، واكو جت بسرجها وما عرف يركب. الله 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 يحفظك الله الله يعزك. جميل جميل. اكو عريانه جاها وركب شي خيال، واكو جت بسرجها وما عرف يركب. الكريم الما يميز بين عمرو وزيد. ويحك الجدر لو صار وقت الصب. وكلمة كان ابوي الكريم الما يميز بين عمرو وزيد. ويحك الجدر لو صار وقت الصب. وكلمة كان ابوي اتركها فشل عليك، انت ايش قدمت من ذيك هاي وجب. اذا ما تبني بيدك يعني تهدم راح. يعني عمار ابوك تريده يتخرب. شنو نفع المضيف الما يجي خطار ودلال اصمدن وجاغ ما يلهب. الله الله. شنو نفع المضيف الما يجي خطار ودلال اصمدن وجاغ ما يلهب. وبعد بس واحدة خير اسمعها منه وروح. خاف تطيح بيدك خطة الملعب. الملك رب الشعب، والرب رحيم يكون، يغفر لليزيل، حنان من يغضب. اذا نلت الحكم واستحوذت على التاج وصرت فوق العرش لا تنسى فوقك رب.